سلام البنات، راني لابسه الثوب تاع الصلاة باش ندير فيديو. ان شاء الله تكونوا بخير. الحمد لله، احنا الحمد لله. اليوم جيت على جال واحد الفيديو parce que واحد الموضوع قلقني، راهو صاري عندنا، ماشي عندي بالحق، تاع هذيك اللي تقول درلي داري وحدي، ارواح ارواح خطبني، ارواح خطبني، نسكن معاك في الكوخ، نسكن معاك في البحر، نسكن معاك ما على باليش وين. نهار اللي راح مسكين يخطبها، راهو قبل خطبها وراح، كي يخطبها ومن بعد تقولوا لازم تعقد، كي يعقد تهبلوا باش يعقد، ونهار اللي يعقد تقولوا لازم العرس، ها اللي دير العرس يا اختي تقولوا ما نسكنش مع يماك. اسمع اسمع تاع ما نسكنش مع يماك، انا ما فهمتش والله تاع هذه ما نسكنش مع يما، انتي عندك ام وهو ما عندوش ام، سبحان. كيما قلت لك انتي عندك يماك بصح هو ما عندوش يماه. جيتي متالي ولقيتيه راجل وبغيتي تديه على يماه. نقول لك حاجه، تاقي الله في نفسك يا بنت الناس. الا حبيتي باش يدلك دارك وحدك شري له الدار، وكاين اللي يقبلو، كاين، شوفي كل واحد وظروفه، بصح راني على الظرف اللي عندنا احنا، يعني نتكلم على روحنا، نتكلمش انا قاع على الناس، ما يهمني في حتى واحد، mais بصفة عامة تاقي الله. هذا وش نقول لك يا اختي العزيزة. هذاك اللي جابته ما جيتيش لقيتيه، جيتي لقيتيه راجل، ما جيتيش لقيتيه صغير ربيتيه. يعني طلبي لهنا، طلبي لهنا والسترة يا بنت الناس. هذا وش نقول لك. كاين كلام بزاف بصح ما نقدرش نجرح وما نقدرش، هذيك شغل النصيحة نقولها لك، اللي بغات تستر روحها مع ولد فاميليا غير تستر.